السلام عليكم. كنت فايته دايره هاد واحد الفيديو بهاد الرموز اللي كيظهروا لينا على الشاشه ديال الغساله ديال الملابس، كيظهروا لينا هنا. وكاين بزاف ديال الناس اللي ما فهموش، خصوصا بزاف ديال الناس من العراق من دول اخرى اللي ما فهموش. انا غندير فيديوهات صغيورين قصار، كل حرف غندير ليه فيديو قصير. مثلا غنبداو بهذا الحرف، هذا الكود، هاد جوج ديال الحروف، هاد الكود دي او. ها هي هادي دي او ملي كتكتب في هاد الماكينه كتكتب لينا هنا، يعني كتكون لها علاقه مع عدم غلق الباب، شي حاجه خاصه بالباب، اما الباب ما مغلوقش، اما خاسر، اما كنشوفوا اولا كنقلبوا الباب. ربما حيت كاين بعض الاحيان كنديروا الحوايج، نديروا كلشي وكنساو الباب ما كنغلقوش، كنقولوا تنزيدوا شي حاجه وكنساو نزيدوا. كيكون الباب ما مغلوقش مثلا بحال هك، وهاد القضيه راه ممكن تقيسوها وغتخرج ليكم. بعض الاحيان كيكون هاد الجوان هذا كيكون موكول، كيكون مقطع، ولا مثلا داخل هادي حتى هي. كاين واحد السلك حتى هو كيكون هنا لداخل، حتى هو مدور، ربما يكون حتى هو مقطع ما كيخليش الباب يتسد. كاين هاد لي فيس هادو ربما كيكونوا بعض الاحيان مرخوفين، محلولين، ما مزيرينش. هادي حتى هي. المهم هاد المسائل ملي طرا لكم لقيتو راه الباب راه مسدود مغلق، هاد الباب مثلا لقيتوه مغلق وكاين هاد الشيء، قلبوا هاد المسائل الداخليه، قلبوا هاد لي فيس، قلبوا هنا، قلبوا هاد الجوان. الا لقيتو فيهم شي حاجه راه منهم السبب. المهم هاد الكود ملي يتماركا لينا في الشاشه، كيتماركا لينا هنا، هذا كيخص الباب، غلق الباب ما مغلوقش مزيان. ونتمنى يكون هاد الفيديو واضح، والسلام عليكم.